Francis kam dari Portugal. Numung rawani albidata kun alkurneshte numung rawani albidata. Albidata tu tas kontan sare friend tas. على حتى ويمنها دار المعزة ودار رجالها شيخ النظر عينه وثمنها سابق الوقت والتاريخ اللي يكتب وان قال له كلمة البدع وللسما يقرب تبي في الوقت زانت به وزينها شوفوا العجايب واللي في فكرته عجب الله على دبي وعلى سحابة البدرة من وين تنضربها قاع الوطن أعشب سحابة مدرفة تروي مواطنها سحابة مزنفة تروي مواطنها مرزمة وبروقها تلعب هذه المحطة هي محطة الرفاع خطر مغرب. مولا قطر تا وذكرين دا سفرت لنا ولي باي تبرسير نظرها نظر عينه والثم مولا قطر رازي بتاسو باندي مولا قطر سينجو تاسو کارت ډیر زیات ضروري دی چې کوم ټرین کې تاسو ته کارت الله على دبي وعلى سحابة البدرة من وين تمطر بها قاع الوطن أعشب سحابة مدنفة تروي مواطنها مرزمة وبروقها